اليوم حلقتنا عن زوجة القلب الشريرة. سوسو لهلا ما خلصتي؟ يلا لنشوف. حاضر خالتي، رايحة أخلص. قليلة الترباية، يلا شيليها كمان، يلا خلصي. لسه عندك الجلي والتنظيف، يلا بسرعة. لا تسألي، أنا بساعدك. ماما آسية. هاي مرت أبوي ما بتحبني، بتضل تظلمني وبتعذبني. أنا بساعدك، لا تخافي. شكرا لك حبيبي. هلا إذا شافتك تزعل منك. يا ربي خلصني من هالعذاب. حمودة حبيبي أجيب لك خيارة تاكل حبيبي؟ أنت بتحب الخيار. بدي خيارة. تكرم روحي تكرم. يلا حبيبي تكرم، أحلى خيارة لحبيب قلبي. أنا كمان بدي خيارة خالتي. بدك سمي الهاري يقطع عمرك. قومي وليك ما في أكل، لسه بدك تاكلي. لا تصغري، أنا بشبلك. يلا رايح أشبلك، لا تبكي خلاص، أنا بشبلك حبيبتي. الله يخلي لي إياك. خذي روحي كلية. شكرا الله يخلي لي إياك. كتير جوعانة. كلية بسرعة أنا رايح. ماشي. ليش تعملي هيك هاي أختي. إيه هي أختك بس ماي بنتي، ما بحبها. بس طفلة الصنبة، هاي نصيمة، حرام عليكي. ما بحبها بكرهها، إن شاء الله تموت. الله يهديكي يا ماما. يا ماما أنا كتير عم بنظلم. وينك يا ماما؟ يا ريتك جنبي، أنا كتير مشتقت لك. يا أمي تعالي ليه متي تركتيني؟ اشتقت لك يا ماما. وليك سارة لهلا نايمة، يلا يلا حاضر فايقة. يلا حطي الفطور، جهزي الفطور واجلي الجلية. ليش تبكي حبيبتي؟ كتير جوعانة من امبارحة ما أكل. هاي أرسلك خبزة أشي حبات. صراحة كتير جوعانة ما بحسن أوقف. خلص شو هاي روحي. يلا انشيك كلينا سرعة بتشي أمي. الله يخلي لك يا. بسم الله. يلا حبيبي سوسو قومي يا عمري، يا صغيرتي قومي نامي ماما. ما بدي أنا، اتركيني، روحي من عني. الله يرضى عليكي قومي نامي حبيبتي، انتي تأخر الوقت. ما بدي، الله يرضى عليكي، روحي. سوسو حبيبي تاكلي خيارة حبيبي، انتي تحبي الخيار. ايه جيبيلي. خدي يا ماما. ايه شكرا. عفوا حبيبتي كلية صحتين يا عمري. بيبي. سلامتك يا سوسو، انا بغطيكي ماما لا تتحركي. سلامتك يا عمري، سلامة قلبك، المرض لقلبي يا روحي. هلا بتروح حرارتك حبيبتي. سلامتك يا ماما، سلامتك. يا ماما شكلتي الدليلية يا ماما، شو تعذبت. ما كنت اسمع لك كلمة، ما كان يعجبني شي. الله عاقبني يا ماما. هاي الحكاية عشان تعرفوا قيمة الماما، لأنه ماما نعمة من عند الله. لذلك اسمعوا كلمة ماما، لا تعذبوا. امنا جنة. لا تنسوا الاشتراك بليز، لا تنسوا اللايك. باي، شوفونا في فيديو جديد. حطوا لايك شير سبسكرايب. باي بشوفكم في فيديو جديد. باي.